مي، شنطة مين دي؟ معرفش، تعالي نشوف فيها ايه. ايه ده؟ ايه ده؟ خدي دي. ايه ده؟ هو دي شنطة غسيل دي ولا ايه؟ شكلها كده اه. مين اللي كان هنا اصلا؟ ممكن شنطتي لو سمحت؟ دي شنطتك؟ متأسفين والله، احنا بس فتحناها بس عشان نعرف مين صاحب الشنطة يعني، مش أكتر. وانتوا كده عرفتوا هي بتاعت مين؟ لا. اكيد لا طبعا. دي الشنطه بتاعتي، انا بستخدمها في التصوير. طب ما تقول لنا يعني ايه الحاجات دي ممكن نستخدمها ازاي في التصوير؟ احنا برضو بنصور وكده. فعلا؟ والله. بسيطه جدا. طيب. لا ما هو ممكن. ثانية بس، احنا ممكن بقى تشرح لنا في البلاتو. مفيش مانع. اوكي. انا اسمي اشرف مهدي، مخرج ومدير تصوير. مخرجين كتير اثروا في تفكيري. يوسف شاهين من الناس اللي كتير اثروا فيا جدا. قدرته على صناعه افلام مختلفه تماما عن بعضها، افلام غارقه في المحليه وافلام تجريبيه جدا. اهم حاجه اتعلمتها ان انا اعمل افلام الناس تفهمها والناس تحبها، مش لازم الناس تبقى بتتعب علشان تفهم الفيلم بتاعي. اتعلمت برضو ان هو مهم جدا ازاي تختار الناس اللي هيشتغلوا معاك ويبقى في بينكم فعلا نفس الشغف او نفس الاحساس بحب اللعبه. لو انت تعاملت مع ناس وجهه النظر التجاريه هي غالبه عليهم، مش هتعرف تعمل فيلم مستقل. صناعة السينما ما بين الترفيه وما بين العرض وجهات نظر خاصة أكيد هتؤثر على المجتمع وتطوره لشيء أجمل، لكن إنها تبقى درس خصوصي أو إن الناس تتعلم منه، أنا ضد ده تماما. طيب دلوقتي احنا فتحنا شنطتك لقينا حاجات غريبة. ليه بس؟ مش حاجات غريبة ولا حاجة. لا هي مش غريبة، بس يعني هي غريبة على واحد بيشتغل في السينما بصراحة. انت بتعمل ايه في الحاجات دي؟ لا ما هو وانت شغال في السينما في حاجات كتيرة جدا بتحصل لنا، لازم تبقى مستعد. كصانع فيلم مستقل عندي مشكلة كبيرة جدا، إن أنا محتاج أبقى مسيطر على كل شيء أثناء التصوير، وما عنديش الإمكانيات اللي تخليني يبقى عندي فريق عمل كبير، بس أنا لازم أبقى مستعد بالحاجات دي. يعني دي كأنها شنطة إسعافات أولية بتاعتنا. بالظبط. طيب الجوانتي ده بتعمل بيه ايه؟ الجوانتي دوت لأن أنت في عندك إضاءة، في لحظة أنت محتاج تشيل لمبة، هتشيلها إزاي؟ لازم يبقى في حاجة تمنع عنك الحرارة، فطبعا هو بيستخدم في الحاجات دي. طيب يعني مثلا ده كتر صح؟ الكتر ده احنا ممكن نقطع بيه ايه يعني؟ في الديكور بتاعنا في حاجات ورق، هقطعها بايه؟ هقطعها بكتر، او هستخدمها في حاجه ليها علاقه بالاضاءه. يعني مثلا عايز اعمل ظل شباك، فبجيب حته كرتون واروح قاطع من جوه المساحه دي، وبيفضل الفريم اللي بره بس. طيب بصوا، احنا دلوقتي هنعرف ازاي نستخدم العواكس، الريفليكتورز. العاكس ده بيبقى زي ده كده، ايوه، وفجأة بيبقى كده. اوبا. اوكي. ده علشان نعكس الإضاءة على الممثل. مين الممثل؟ عمر ممثل. فعلا ممثل. اديني دور. واقف بقى هنا، انت دورك انك تقف في الشمس كده. ايوه. تعالى كده شويه. لا كده كده. بس تمام. الفكرة في ايه؟ الفكرة ان الشمس جاية من ظهره. اللي احنا عايزين نعمله ان احنا ننور وشه. فهنستخدم العكس ده. شايفه اللي بيحصل؟ شايفه؟ ايه ده؟ انا حاسس بالاضاءه طبعا. انا حاسس بيها في وشي. ها؟ فاقفي، تعالي اقفي هنا كده. ماشي. ايوه. تمام. ايوه. تمام. ايوه. بس تمام كده. هو كده جنب وشه بس اللي منور، والظهر طبعا منور من الشمس جايه من ظهره. احنا هننور الجنب الثاني بس بحاجه اخف شويه. تعبت؟ لا كده؟ بس ده فعلا اخف شويه من ده. الفوم دوت بنستخدمه علشان نعكس بس بشكل اخف شويه. تمام كده؟ تمام. طيب ممكن نخش بقى على اللي احنا على التيشيرت اللي احنا شفناه الصبح دي ولا؟ بصراحه بقى يعني دي اغرب حاجه انا شفتها في حياتي. هو انا مستخدمه مش علشان هو تيشيرت، انا مستخدمه علشان القماش الابيض. بيعمل القماش الابيض، هوريكم. في اضاءه هنا، شايفين اضاءه؟ الاضاءه وهي خارجه من السبوت بتبقى محدده جدا ومركزه وعاليه. تمام؟ هيبين على ايدي كده. ايوه. فانا بعمل ايه؟ بجيب حامل زي ده كده وعليه
الفريم ده ولبسه التيشيرت. بالظبط. تعالى بقى نلبسه التيشيرت. الاضاءه اكيد هتبقى اخف وهتبقى منتشره. طب احنا ليه ما ننشروش على على اللمبه نفسها يعني؟ لا، ما احنا في نقطه مهمه جدا. طب احنا قلنا مثلا الجوانتي بنلبسه عشان اللمبه بتبقى سخنه. ايوه. السخونه ديت لو في حاجه قدامها قريب قوي لازم ممكن يحصل حريق، ممكن يحصل حاجه مش لطيفه. احنا في حاجه تانية ممكن نستغلها زي الورق ده. ده ورق كلك. ورق زبده. كلب ايه؟ اسمه ورق زبده. هو زبدة؟ كده. ده بيستخدموه للرسم، بنشف بيه كده. ايوه. وهو دوت ممكن نقطع بيه برضو الاضاءه. تعال نشوف كده تاني نفس الكلام. ده بيدي نفس التأثير يعني ولا ده حاجة اكيد لا. انا حاسس ده اخف شويه الاضاءه أخف؟ يعني. لا هنا ممكن أتقل بقى. القماش كان اتقل شويه. مش كان اتقل من ده؟ على حسب الموقف اللي انت بتعمله. ممكن تبقى في حاجه فيها احساس رومانتيكي شويه، فانت محتاج الجو يبقى ناعم، ما يبقاش السبوت حاد جدا، فبنستخدم الحاجه زي دي. ده طبعا لو احنا مش عايزين نور خالص بقى بنحطها قدام عشان مش عايزين. لا طبعا. فاكره اللي احنا عملناه بره؟ الريفلكتور. بالظبط. ايوه بالظبط. ده انا ممكن اعمله ببساطه ريفلكتور. هات كده بعد اذنك يا عمر. تعالى كده كده هنا. ده احلى من اللي احنا كنا ماسكينه بره. ايوه ده شغال احلى من اللي احنا كنا ماسكينه بره ده. بس طبعا هو لما هيتثبت بالدباسه اللي انت سالت عليها من شويه مش هيعمل صوت. الحاجات بدات كده تكمل بعض شويه. مقص برضو نقص الزوايد. لا ده مركزه خلي بالك. اوكي. طب وده الغطا ده بتاع ايه؟ ده مشمع. الدنيا مطرت مثلا تعمل ايه؟ تروح واقف جوه الكاميرا، معاك الكاميرا بتاعتك والمشمع ده محطوط صح كده. صح ما فكرتش عشان فيها. الكاميرا ما يحصلهاش حاجه، بس لازم انت تصور تاخد اللقطه بتاعتك. صحيح بقى. ايه المواسير والشغل السباكه ده ايه؟ شوف يا سيدي، الشكل دوت انا عملت. لا والله انت اللي عامله؟ انا دورت. اولا دي مواسير بتاعت ايه؟ بتاعت تكييف. المهم التأجير بتاعه كان بمبلغ، انا عملته بالمبلغ ده التأجير في اليوم، وانا عندي 10 ايام تصوير، فانا عملته بثمن ايجار يوم، وفضل عندي بصور بيه كتير جدا. انا بس عايز افهم فايدته ايه يعني، ليه ما امسكش الكاميرا على طول؟ سيطرتك عليه على الكاميرا بيبقى بشكل اكبر بكتير. ما تتهزش يعني؟ وثباتها طبعا. اوكي. انا صورت فيلم اسمه كان واخواتها. الفيلم ده فيلم تسجيلي، فانا استخدمت فيها دوت كتير جدا. المكان صعب قوي ان احنا نطلع وننزل في حتت مكسره بشكل كبير قوي. فان انا حاكم الكاميرا مش بس مربوطه على رقبتي وكده، وانا خايف انها اصل هي حركتها صعبه جدا. فكان ده بالنسبه لي كان عمل شغل هايل جدا. الظروف هي اللي بتخلي الواحد يفكر في حاجات مختلفه ويعني يبتكر يعني. في فيلم تاني كان اسمه مستكة وريحان. الفيلم دوت انا برضو كنت بصور فيه. كان في مشكله ان في الفيلم علاقه ما بين 2 جيران، واحد وواحده. الجيران دول فوق بعض، بلكونتين فوق بعض. كان ده استحاله بالنسبه لنا ان احنا نأجر الاثنين فوق بعض، وكان صعب جدا كفلوس وان احنا نوصل. فأجرنا مكان واحد، وبالفعل صورنا الشقه على الشخصيتين بحيث انها كانها مكانين. لكن كان في نقطه لازم تحصل، ان في ثبت. عارفين الثبت؟ ده حاصل ما بين الشخصيتين طول الفيلم. طب هنعمله ازاي؟ انت عارف الشيش بتاع عارفين الشيش اللي هو الكبير؟ حطيت حامل فوق، وحطينا الحبل لافف حوالين الحامل ده. لما انت تشده من الجنب الثبت هيطلع فوق وينزل ويبدا ويطلع وينزل كأن حد بيشده من فوق ويطلع. فهي الحلول البسيطه دي لما تشوفوا الفيلم او تشوفوا الجزئيه ديت، الفيلم مش باين خالص ان هم اولا بلكونه واحده، باين فعلا بلكونتين. انا يعني يهمني ان الناس تبقى عارفه ان ازاي نبدا وازاي نشتغل وبايه. هل الحاجات دي احنا عندنا كاميرا وايه بقى هنصور ازاي؟ لا، في حاجات تانية صغيره وسهله ان تبقى موجوده معانا، وبتسهل لنا فكره اننا هنخوض التجربه ازاي. بصراحه انت يعني افدتنا جدا وقلت لنا حاجات فعلا احنا ما كناش نعرفها ما كناش هنعرفها. طب هتسيب لنا بقى الجهاز ده؟ لا انا مش هقدر اسيب اي حاجه، وعايز اخد حاجاتي كلها لو سمحت، وبالذات التيشيرت عشان انا رايح اصيف. طيب اوكي. يعني ممكن نساعدك بقى تلم حاجتك. على العموم انتوا لموا الحاجات عقبال ما انا. والله ماشي. طيب باي باي.
قبل ما تصوروا اي حاجه خليكوا جاهزين جدا، وخلي معاكم كل الادوات اللي ممكن تحتاجوها. الادوات دي ممكن تكون عندكم في البيت او حتى ممكن تعملوها بنفسكم. وخليكوا عارفين ان صناعه السينما عمل جماعي، عشان كده مهم جدا ان انتوا تتعرفوا على ناس مهتمه بصناعه السينما وتتعاونوا معاهم. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للحلقه. نشوفكم الحلقه الجايه. باي باي.